السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت ديال السمستر 1. المانجمنت خاصة بالباشلور بكالوريوس اس ان ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، اوسي بوغ ليسونس فوندامونتال اس ان، و اي ايتيديون ولا ايتيديونت اللي كيقراو مونطا ديال المانجمنت ولا l'organisation de l'entreprise ou l'entreprise et son environnement في les écoles supérieures في l'EST في l'INCG في l'FPPT في l'ISTIA etc. دونك هاد الفيديو كلكم راه صالح لكم. دونك نكملوا الكلاسيفيكاسيون جيريديك دي زونتربريز اللي كنا بدينا لا سيونس اللي فايته. كنا ديجا بدينا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، شفنا لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك على حسب السيكتور داكتيفيتي، شفنا لا كلاسيفيكاسيون ديمونسيونيل، شفنا بليزيور كريتيك، شفنا ليفيكتيف، شفنا الشيف دافير، شفنا الكابيتال بروبر، شفنا الريزولتا. اوسي كنا بدينا كلاسيفيكاسيون جيريديك، شفنا سولون لوريجين دو كابيتال، يعني واش الكابيتال جاي من السيكتور بريفي ولا سيكتور بوبليك، يعني قسمنا قلنا كاين دي زونتربريز بوبليك و دي زونتربريز بريفي. وكنا قلنا بوغ لي زونتربريز بريفي كاين جوج ديال الانواع، كاين انتربريز انديفيديال بريفي انديفيديال، وكاين انتربريز سوسيتير. دونك قلت لكم ابخي نهضر لكم على لا فورم جيريديك، لا فورم جيريديك ديال لي سوسيتي، يعني ممكن نهضروا على كلاسيفيكاسيون سولون فورم جيريديك، يعني عن في لا بارتي ديال لي سوسيتي، يعني لي زونتربريز سوسيتير. دونك نهضروا دابا la forme juridique des sociétés au Maroc. Bien sûr, au Maroc, la forme juridique. La forme juridique. Donc, la forme juridique. Donc, ici, quand on a là une société, on a droit à une société, on a droit à les entreprises sociétaires. Donc, une entreprise sociétaire ou là une société société. Donc il y a est un contrat par lequel deux personnes au plus, deux personnes au plus أو أكثر au plus، جوج الأشخاص ولا أكثر، يعني أكثر من جوج au plus يقدروا هادو يكونوا بيرسون فيزيك، يعني شخص عادي بحالنا عاديين، أو مورال أو شخص معنوي، بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال. بيرسون مورال كنعنو انتربريز، يعني انتربريز تقدر تكون مع انتربريز أخرى، حنا كنهضرو على فيزيون. Donc, personne physique ou morale, donc on a un contrat par lequel deux personnes au plus, il y a une personne physique ou la morale, mettent en commun leur apport pour créer une entreprise, pour créer entreprise dans le but, dans le but de réaliser des bénéfices. دونك هذا هو التعريف ديال ان سوسيتي. ان سوسيتي هي واحد الكونطرا، عقد كيكون بين جوج ديال الاشخاص فاكثر. جوج الاشخاص كيوضعوا لابور ديالهم مساهمات، ابور هو المساهمه، باش يكريو واحد السوسيتي. انا كتبت لكم هنا اونتربريز، الهدف ديالهم هو انهم يحققوا واحد البينيفيس، واحد الربح. دونك لي فورم جيريديك ديال لي سوسيتي. دونك لي سوسيتي او ماروك كنهضروا على سوسيتي كوميرسيال، سوسيتي عندنا كاين سوسيتي ديجا ديت لكم سوسيتي دو بيرسون، كاينه société
صاغل وكاينه سوسيتي دو كابيتال. السوسيتي في المغرب فيهم هاد 3 الانواع. نبداو بالاولى سوسيتي دو بيرسون، الاشخاص. علاش سمينا سوسيتي دو بيرسون؟ لان l'importance accordée dans la constitution de la société, l'importance est accordée aux personnes, pas au capital. Donc l'importance est donnée aux personnes, pas au capital. داكشي علاش قلنا سوسيتي دو بيرسون. دونك بالنسبه للسوسيتي دو بيرسون كنلقاو فيها جوج الانواع ديال لي سوسيتي. كاين سوسيتي اون نون كوليكتيف، شركه تضامن اون نون كوليكتيف كتسمى بحال هكا سوسيتي اون نون كوليكتيف. دونك سوسيتي اون نون كوليكتيف غنشوفو لي كونديسيون باش تاسس، لي كونديسيون ديال اي شركه غنشوفو لي كونديسيون. دونك au moins 2 personnes، جوج ديال الاشخاص، 2 personnes، استو على الاقل جوج ديال الاشخاص، دونك personnes، au moins 2 personnes قلنا على الاقل جوج ديال الاشخاص، وخاص هاد البيرسون هادو يكون عندهم لا كاليتي دو كوميرسون، 2 personnes اللي هما يكونوا كوميرسون، يكون عندهم لا كاليتي دو كوميرسون، يكونوا تجار. يعني بجوج خاصو يكون عندهم الصفه ديال التاجر. يعني واحد الشخص ما عندوش صفه ديال التاجر ما يمكنش انه ياسس السوسيتي اون نون كوليكتيف. على الاقل جوج ديال الاشخاص، وهاد جوج الاشخاص خاصو يكونوا كوميرسون. بالنسبه للماكسيموم ما محددش، يعني يقدر يكونوا 50 60 70 80 100 حتى 1000 واحد، ماشي مشكل. او على الاقل جوج الاشخاص فما اكثر، وهاد جوج الاشخاص خاصو تكون عندهم صفه ديال التاجر. دونك capital minimal n'est pas fixé par la loi. يعني ما كاينش شي كابيتال مينيمال لا لوا فيكساه. يعني واخا يكون عندك غير 10 دراهم ولا 20 درهم ولا 100 درهم ولا 2000 درهم ولا 100000 درهم، ممكن انك تاسس هاد لا سوسيتي اون نون كوليكتيف. داكور. aussi pour la société en non collectif, la gestion ديالها ولا la responsabilité est illimitée pour les associés. يعني المسؤولية غير محدودة، يعني أي شريك ممكن انه يدخل كيف ما بغى في الخدمه ديال الشركه، ما كاينش شي حاجه اللي كتحبسو. لا ريسبونسابيلتي اي illimitée. aussi tous les associés، جميع الشركاء، tous les associés sont des gérants، يعني مسيرين. اي اسوسي منهم يقدر انه ياسس يسير هاد لا سوسيتي هادي. دونك هادي بوغ لا سوسيتي اون نون كوليكتيف. لا سوسيتي اون نون كوليكتيف على الاقل خصو يكونوا جوج الاشخاص باش ياسسوها، خصهم يكونوا كوميرسون. الكابيتال مينيمال محدد، يعني اي كابيتال كيما كان المونطون. لا ريسبونسابيلتي illimitée par les associés، و تو لي زاسوسي سون دي جيرون. جيرون يعني المسير، انهم ياسسوا شركه. المهم هادشي اللي نعطوكم، حنا ما غاديش نديطايو بزاف حيت نتوما في اس 1 ما كتعمقوش في هادشي، ابخي غتقراو غتعمقوا فيه. شوفوا نوع الشركه الثانيه اللي كاينه في سوسيتي دي بيرسون، اللي هي سوسيتي اون كومونديت سامبل. سوسيتي اون كومونديت سامبل، هكا كترمز ليها CSCS، سوسيتي اون كومونديت سامبل. نفس الشيء، نفس الحوايج.
يعني au moins 2 personnes، على الأقل 2 الأشخاص. ولكن ردوا البال، على 2 الأشخاص خاص يكون واحد كومونديتي، خاص يكون واحد كومونديتي، واحد كومونديتير، واحد كومونديتي، واحد كومونديتي. دونك ان كومونديتي على الأقل ان كومونديتي. هاد الكومونديتي كيكون عندك كيكون كوميرسون، خاص على الأقل يكونوا 2. ان كومونديتي هذا عنده الصفة ديال تاجر كومونديتي، ان كوميرسون يعني ايون لو ستاتي دو كوميرسون. وخاص يكون واحد الكومونديتير. كومونديتير هذا ني با كوميرسون، ني با كوميرسون، ماشي تاجر، ما عندوش الصفة ديال تاجر. دونك دابا باش تأسسوا اون سوسيتي اون كومونديت سامبل خاص على الأقل يكونوا 2 الأشخاص. واحد خاصو يكون كومونديتي اللي عنده الصفة ديال التاجر، واحد خاصو يكون كومونديتير اللي ما عندوش الصفة ديال التاجر. ما يمكنش يكونوا بجوجهم كومونديتي وما يمكنش يكونوا بجوجهم كومونديتير. هادو على الأقل. يعني يقدر يكون واحد كومونديتي و100 كومونديتير، يقدر يكونوا 100 كومونديتي وواحد كومونديتير. المهم على الأقل واحد كومونديتي وواحد كومونديتير. دونك الماكسيموم ديال لي زاسوسي ما محددش. الكابيتال نفس الشيء، كابيتال مينيمال ني با fixé par la loi. يعني لا لوا محددش شي كابيتال مينيمال التأسيس ديالها. دونك بالنسبة لا ريسبونسابيليتي، لا ريسبونسابيليتي المسؤولية اي illimité. شوفوا مزيان، illimité pour les commandités. pour les commandités يعني هادوك اللي عندهم الصفة ديال التاجر. pour les commandités et limité محدودة، limité pour les commanditaires. donc la responsabilité محدودة بالنسبة لا كومونديتي وليميتي غير محدودة كما قلت لكم بالنسبة لي كومونديتي اللي عندهم الصفة ديال التاجر، وغير محدودة ومحدودة ليميتي بوغ لي كومونديتير اللي ما عندوش الصفة ديال التاجر. بالنسبة لا جيرونس دونك هنا seulement sauf seulement les commanditaires, seulement les commanditaires sont des gérants, يعني غير هذوك اللي عندهم الصفة ديال التاجر لي كومونديتي اللي ممكن انهم يكونوا دي جيرون. لي كومونديتير لا. دونك on s'arrête ici. j'espère انكم استفدتوا. المهم بالنسبه للابيزود الثالث نحاول نكمل لكم، نهضر لكم على صاغر، نهضر لكم على سوسيتي دو كابيتال. كما قلت لكم انا ما كنتعمقوش في هادشي، يعني كنشوفوا غير الحوايج الاسونسيال اللي خصكم تعرفوا. دونك او ريفوار حتى الحصه الجايه. السلام عليكم.